هذا الرجل وجد سلحفاة محاصرة وسط كيس بلاستيكي وقرر إنقاذها. أولا أخرجها من الماء، ثم بدأ في قطع الخيوط المتشابكة بعناية. كانت السلحفاة المسكينة خائفة جدا لدرجة أنها حاولت عضه، ولكن قبل أن أريكم ما سيحدث بعد ذلك حاولوا الإعجاب والاشتراك دون أن تتنفسوا. أراهن أنكم لن تستطيعوا فعل ذلك. بعد أن قطع الخيط الأخير أطلق السلحفاة في الماء، ورغم عمله النبيل لم يقم أحد بالإعجاب أو الاشتراك في الفيديو الخاص به. إذا أعجبكم الفيديو اتركوا تعليقا محفزا.